مرحبا. طبعا اليوم احنا بدنا نعمل برنامج اللي يتحكم فيه بإصبعنا، يعني أي إشي بنرسمه في إصبعنا تطلعوا على الشاشة. أول إشي في عنا إشي اسمه مكونات الكانفاس للرسم، التحكم في الشاشة وترتيبها، ومعالجة الأحداث اللي هي الإيفنت الهاندلر، وعندنا المتغيرات. تمام، احنا هدول كل المواضيع هدول اللي راح نتطرق لهم. تمام. أول إشي عشان بدنا، خلينا نستخدم 3 بوتون. أول واحدة نخليها ريد ونغير اسمها ريد. تاني واحدة بلو، نخليها جرين. تمام، هيك احنا ضفنا 3 بوتنز. طيب، هلا في عنا من اللاي اوت خلينا نستخدم الاوريزونتال. نحط مثلا الهاي تاعها نحطه مثلا 300 بيكسلز، والويدث برضه 300، ونضيف الريد خليها في البيرنت، والجرين البلو والجرين. تمام، خليها هيك. تمام، بعدين بدنا نستخدم الاوريزونتال اللي هي استخدمناها. هلا بدنا نروح نضيف الكانفاس، الدروينج كانفاس. تمام، اللي عن طريق الكانفاس بنخلي مثلا الهاي تاعها 300. اوكي، والويدث 300. تمام، هلا بدنا نضيف جوا الكانفاس، نخلي مثلا نضيف صورة. تمام، مثلا من هون ابلود فايل. مثلا في عندي انا صورة مسميها images open. اوكي، تمام، هاي انا مثلا حطيت هذه الصورة. تمام، هلا هاي الصورة تعني مثلا احنا البرنامج بيحكي مثلا سويت اشارة صح باصبعك على الشاشة، بتطلع على صورة البسة اشارة صح، كبست نقطة على اشارة الشاشة بتعمل النقطة. تمام، هلا احنا بدنا نضيف اخر اشي كمان بوتون اللي هي نسميها كلير، انه يمسح كل الاشياء اللي سويتهم انا. تمام، هيك طبعا عنا الديزاينر هيك صار عنا جاهز. هلا بدنا نروح على البلوكس. تمام، هلا البلوكس لازم نبرمج كل بوتون لحالها. مثلا نخلي لما بوتون واحد نكبس عليه، بنخلي بنجيب الست كانفاس للبينت كولر. للبينت كولر، وبنعطيه الكلر اللي هو اول واحد كان ريد. تمام، كذلك الامر نستخدم لبوتون 2. بنضيف ست ونحط له كلر بلو.
بوتن 3 كانفاس. وهي جرين. تمام. هلا بدنا نضيف التاتش ايفنت للهاندلر. تمام. هلا كيف بدنا نضيفها؟ اللي هي نستخدم الكانفاس، هيها. بقولك وين الكانفاس تاتش، لما نكبس على لما نكبس تاتش عليها بدنا نستدعي إلها الدرو سيركل. تمام. ونخليه يعطي هاي الجيت اكس وجيت واي. بدنا نخليه يجيب له الراديوس تاعها. مثلا الراديوس 5. تمام. هلا اخر اشي بدنا نضيف الدراج ايفنت. الدراج ايفنت كانفاس دراجد. برضو راح نستخدم الدرو لاين، راح نستدعي الدرو لاين. تمام. وراح نحط له البريفيوس اكس وبريفيوس واي، وراح نعطيه الكرنت اكس والكرنت واي. تمام. هيك عندنا البرنامج راح يكون شغال. راح تجربوه لما تكبسوا بإصبعكوا حول الشاشة عشان ترسم أي إشي. مثلا اكبس كمان نقطة على الشاشة راح ترسم نقطة. وفي عنا آخر إشي إنه لما نكبس على كلير يمسح كل شي. يعطيكوا ألف عافية. هيك عنا البرنامج صار جاهز.